Bon, la deuxième partie de la leçon de tension électrique. Grande 3, les caractéristiques de la tension électrique. Alors, on va voir dans les caractéristiques de tension dans un circuit électrique en série. Alors, une activité. On réalise le circuit électrique en série suivant, composé de générateurs G et deux lampes L1 et L2. Les voltmètres indiquent les valeurs suivantes. On a 3 voltmètres. Le voltmètre a une valeur, d'accord? Alors, on a les tensions suivantes. On a UAD, bien A au D. On a UAB, bien A au B. Ou UCD, bien C au D. بالنسبة ل UAD اللي هو هذا كامل بين نقطة A ونقطة D. هي لا فالور اللي يعطينا هذا الجينيراتور. UAD راه كتساوي لنا 12.40 فولت. UAB est égal à 2,64 volts. UCD est égal à 9,76 volts. Alors علاش دينا 2,64 plus 9,76 volts غنلقاوها هي 12,40 لقينا هي UAD. Alors UAD كتساوي لنا UAD زائد UCD d'après les valeurs اللي عطاونا لي فولتمتر. هذا عطانا 9.76 وهذا عطانا 2.64. باش جمعناهم لقينا لا فالور اللي عطانا هذا اللي هي 12.40. D'accord? Voilà, on remarque que UAD à peu près est égal UAB plus UCD. Alors, dans un circuit en série, la tension électrique entre deux points est égale à la somme des tensions entre ces deux points. بمعنى باش كيكون عندي تركيب على التوالي وخديت واحد النقطة واحد جوج نقاط A و B، التنسيون إلكتريك بين A و D راه كيساوي مجموع ديال التوترات الكهربائية اللي كاينة بين هاد جوج نقاط كاملين، يعني UAB زائد UBC زائد UCD هادو كاملين كيساويهم UAD. C'est clair? Alors, la tension électrique entre deux points est égale à la somme des tensions entre ces deux points. C'est la loi d'additivité des tensions. d'additivité des tensions يعني إضافيات قانون إضافيات التوترات اللي هي من addition. Additivité des tensions. C'est clair? La tension entre deux points dans une partie d'un circuit électrique est égale à la somme des tensions entre les bornes des appareils montés en série entre ces deux points. يعني دابا عندي واحد جوج ديال لي ديبول A B و B و C. tension UAB UBC. tension totale غيكون UAC غيساوي ليا UAB زائد UBC. هنا UAC C انا ماشي دي حيت كاين لو بوين سي والراس داك الراس ديال السهم كاين هنا ومؤخرة السهم كاينه في السي، يعني هنا UAC باردون هنا سي، هنا سي ماشي دي. سي كلير؟ يعني UAD est égal UBC plus UAB. On a UAC est égal à VA ناقص VC اللي شفناها في la première partie. شفنا أن tension électrique ولا différence potentielle. potentiel ديال A ناقص potentiel ديال C. غادي نزيدو VB ونقصو VB. هنا نقصنا VB هنا وزدنا VB هنا. غتولي عندنا هي VA moins VB plus VB moins VC. VA moins VB شنو هي UAB. هي وهذه هي UBC. الوغ لقينا داك لا لوا القانون إذا فيه التواترات لقيناه avec l'utilisation des potentiels électriques. هنا لقينا أن UAC كتساوي UAB زائد UBC. D'accord. دابا غنشوفو dans un circuit électrique en parallèle ولا كنسميوها en dérivation يعني على التوازي. On réalise le circuit électrique en parallèle suivant composé d'un générateur اللي هو G كنرمزو ليه ب G cercle وسطو G و deux lampes la lampe L1 و la lampe L2. D'accord. Alors كل voltmètre يعطينا une valeur de tension. عندنا UPN عطاتنا 12,40 UAB عطاتنا 12,40 UCD عطاتنا حتى هي 12,40. شنو كنلاحظوا أن les tensions sont à peu près égales. هنا on remarque que UPN est égal à UAB est égal à UCD. Alors dans un circuit en parallèle, les tensions électriques sont égales pour les appareils branchés en parallèle. Parce que quand on observe les appareils branchés en parallèle, la tension aux bornes, les tensions électriques sont
et sont égales, pardon, pour les appareils branchés en parallèle. دابا سالينا مع التونسيون دابا ندوزو للتونسيون variable. Tension variable. Voilà la tension variable. غنشوفو la tension alternative sinusoïdale. Sinusoïdale اللي كنشوفو هنايا. Alternative sinusoïdale. Tension électrique est appelée variable. لا سمينا variable ما سميناش constante حيت la valeur change avec le temps. La valeur ديالو تتبدل مع le temps. يعني في هاد القيمة خد واحد القيمة قصوية، هنا خد زيرو، هنا خد واحد القيمة دونية، هنا زيرو، غادا لا فالور ديالو كتبدل مع لو طون. داكوغ. Deuxième tiré, la tension est appelée alternative quand elle prend respectivement des valeurs positives et des valeurs négatives. سمو alternative حيت كتالترناو لي فالور ديالو، مرة كياخد دي فالور بوزيتيف، مرة كياخد دي فالور نيجاتيف. غادا des valeurs positives, des valeurs négatives, des valeurs positives, ainsi de suite. داكشي تسمى alternative. La tension est appelée périodique lorsqu'il répète de manière similaire et régulière sur les périodes de temps successives et égaux. Qui تسمى périodique حيت par exemple ها هو هنا فهاد لابارتي كاملة شفنا من هاد لو بوين حتى هاد لو بوين كتبقى تعاود، هي عاوتاني تعاودت لي هنا. الوغ هاد لا ريبيتيسيون هادي بوندون دي طون égaux كتسمى البيريود. هذاك الشيء تسمى لا طونسيون كامله كيولي تسمى بيريوديك يعني دوري. فهم؟ Bon, on obtient une tension alternative sinusoïdale quand elle prend des valeurs positives et des valeurs négatives compris entre deux valeurs limites selon la fonction sinusoïdale. يعني هاد التونسيون سينوسويدال ديالنا دائما كتكون عندي une valeur maximale, une valeur minimale, هادو كيتسموا les deux valeurs limites اللي كتحدو. D'accord. Alors, on obtient la tension alternative sinusoïdale entre les bornes d'un générateur de basse fréquence GBF. كنرمزو ليه كنسميوه GBF يعني générateur à basse fréquence. هو هذا هكا باش تيولي عندنا كننتجو واحد سينيال، واحد طونسيون سينوسويدال. هاد هنا كيتافيش لنا الفريكونس، تبان لكم هنا فريكونس كتساوي واحد كا. هنا كتختار الفريكونس ديالي، هنا كتختار واش بغيتي سينوسويدال، بغيتي تريونغولار، بغيتي كاري. هذا نشوفو في الاخر ديال لا فيديو. هنا سينوسويدال يعني سينوسويدال بولا شاعله، يعني غيكون عندي طونسيون سينوسويدال عنده واحد الفريكونس معين، واحد التردد معين. مفهوم؟ Alors, la tension électrique alternative périodique caractérisée par des grandeurs physiques. يعني باش كتكون عندي لا طونسيون التيرناتيف بيريوديك عندها بعض لي غروندور فيزيك اللي كتميز بهم. اول حاجه هي لا بيريود، بما انها بيريوديك غيكون عندها بيريود دوريه يعني عندها دور. et la plus petite période dans laquelle la tension prend la même valeur dans le même sens. Son unité dans le système international بما انه راه زمن يعني غيكون l'unité ديالو هي seconde. C'est clair. La fréquence تردد c'est le nombre des périodes par unité de temps. Cette unité du système international c'est Hertz, Hz, tel que la relation اللي كتربط ليا بين la fréquence و la période هي هذه F est égal à 1 sur T, T per seconde de F بالhertz. La troisième grandeur physique c'est la tension maximale qui s'appelle l'amplitude ou الوسع الأقصى U max est la plus grande valeur que la tension variable peut prendre. Son unité dans le système international est le volt. Il y a la période, la fréquence, la tension et l'amplitude. عندنا ثلاثة الحوايج خصنا نعرفهم في الطونسيون alternative périodique. عندنا la période، باش كنعرف la période كنستنتج la fréquence à travers la relation suivante F est égal à 1 sur T. من بعد كان l'amplitude هو la tension maximale. D'accord. alors هنا غنشوفو عندنا هنايا لا بيريود. لا بيريود هي فاش كتعاود لينا هاد الموتيف اليمونتير كما شفتي سمينا موتيف اليمونتير. بدا من هنا طلع عاود نزل عاود طلع هنا نفسها عاوتاني غتبقى تعاود لينا طلع حتى لهنا وجا حتى لهنا. الوغ هاد لو طون نيسيسير باش هاد لو بوين دوز من هنا لهنا راه هو اللي كيتسمى لا بيريود. داكوغ.
اي بالنسبة للامبليتود راه هو هذا اقصى قيمة كياخدها ياخدها لا طونسيون ديالي هي او ام l'amplitude. D'accord. Et on remarque la tension efficace d'une tension alternative sinusoïdale est donnée par la relation U max sur U efficace est égal à racine 2 et mesurée directement par un voltmètre. يعني الفولتمتر هذيك لا فالور اللي كيحسب ليا الفولتمتر من جي بي اف هذيك كتكون لا فالور افيكاس. داكوغ. او يو ماكس اللي كنحسب من ترافير من الشيما ياك هذاك يو ماكس كيتسمى لومبليتود ماكسيمال وهاد يو ماكس و يو افيكاس كتربط بيناتهم العلاقه التاليه يو ماكس على يو افيكاس كتساوي راسين دو دو. يعني الا كنت عارف يو ماكس نقدر نعرف يو افيكاس الا كنت عارف يو افيكاس نقدر نلقى يو ماكس. داكوغ. بيان سور باش كنابليكيو هاد الغولاسيون هادي l'oscilloscope او راسي متذبذب كيتسمى بالعربيه. l'oscilloscope permettant de visualiser et mesurer la tension électrique. يعني باش كنكون عندي طونسيون في الجي بي اف كنبغي نشوفو كيما شفنا دابا دوك المنحنيات غنبغي نشوفهم فين غنشوفهم في لوسيلوسكوب اللي هو تيكون على هذا الشكل هذا. ها هو هنا دابا تنشوف لا فيزواليزاسيون ديال لو سينيال الكتريك ديالي الطونسيون ديالي سينوسويدال كما كنشوفو بيريوديك هو كيتعاود هنا. الوغ هنا خصني نعرف شي حويجات كيفاش نقدر نحسب لا بيريود من هاد ترافير هاد الشكل هذا كيفاش نحسب لومبليتود اوسي. الوغ هنا كنشوف عندي هنايا في هاد اللاصا عندي واحد لونيتي فولت بار ديفيزيون. يعني هنا كنختار هنايا الحساسيه الرأسية ديالي. الحساسية الرأسية علاش؟ حيت هادشي اللي افقي لي رأسي اللي كيعطيني الفولتاج كيعطيني لومبليتود. كنختار بحال اكزومبل هنا كل مربع غيعطيني واحد. كنختار هنا واحد فولت بار ديفيزيون. يعني هنا عندي 3 فولت ادمي يعني يو ماكس كتساوي 3.5 فولت. وهنا تعطيوني لا سونسيبيليتي يعني تشوف هنا لو طون بار ديفيزيون يعني تي بار ديفيزيون و لو طون كيكون افقي. يعني هادشي لي فالور اللي كاين هنا كيتسمى الحساسيه الافقيه سونسيبيليتي اوريزونتال وهذه سونسيبيليتي فيرتيكال. كنقراوها هنا وهذه كنقراوها هنا. سونسيبيليتي اوريزونتال كتعطينا نجبدو بها لا بيريود. الوغ غنشوف انا بين دو بوين ماكسيمال غنشوف هنا عندي 1 2 3 4 ولا شحال خداو ما تتبانش اكزاكتومون شحال خداو من ميلي سكوند ولا من سكوند بار ديفيزيون. كتشد النومبر دي ديفيزيون اللي عندك هنايا فهاد لو كا يكونوا 4 ديفيزيون غنضربوها في لا سونسيبيليتي اوريزونتال. سي كلير. يعني لوسيلوسكوب كناخذ منه جوج ديال الحوايج بيان 3 كناخذ لوسيلوغرام هنايا كناخذ منه الشيما ديالي او السينيال ديالي بلي كارو ديالي وهنايا كنشوف لا سونسيبيليتي فيرتيكال شحال عندي ولا سونسيبيليتي اوريزونتال. سي كلير. غادي نشوفهم دابا. فوالا هنا عندنا لا بيريود اي ديتيرميني بار لا ريلاسيون سويفونت هي اس اش فوا اكس. هاد اكس شنو هو لو نومبر دي ديفيزيون وعدد المربعات اللي كاينه في هاد كوريسبوند لا بيريود كتكون لونيتي ديال لا ديفيزيون. يعني شحال مربع عندي نشوف من القمه للقمه عندي 1 2 3 4 ديال لي ديفيزيون هي اكس. اس اش كيعطيوها لنا اس اش سونسيبيليتي اوريزونتال يعني الحساسيه الافقيه غنقلب عليها هي هذه هي 50 ملي سكوند بار ديفيزيون. يعني كتكون دائما لو طون بار ديفيزيون كتسمى سونسيبيليتي اوريزونتال الحساسيه الافقيه. باش كنلقى لا بيريود كنشد الحساسيه الافقيه كنضربها في عدد المربعات اللي عندي هنا. دابا ندوزو لا طونسيون ماكسيمال U max est déterminée par la relation suivante UM est égal à SV fois YM. جيت هنايا SV هي سونسيبيليتي فيرتيكال كتكون بالفولت بار ديفيزيون. علاش؟ حيت باغي نحسب طونسيون لونيتي ديال طونسيون هي الفولت و YM هي nombre دي ديفيزيون correspondant à l'amplitude l'unité ديالها بالديفيزيون حتى يعني عندي 1 2 2.5
d'accord. 2,5 هي xm ديالي هي 2,5 d'accord. اش غندير ليها؟ غنضربها في النومبر دي ديفيزيون 2,5 نضربها في النومبر ديفيزيون في لا سونسيبيليتي ديالي اللي هي 5 تعطيني هي à peu près 12,5 volts. C'est clair. Avec SV, la sensibilité verticale, qu'est-ce qu'on vote par division? Sensibilité horizontale, qui dit la vitesse de balayage, la sensibilité, qu'est-ce qu'on le temps par division? Soit seconde par division, soit milliseconde par division. Alors, tu vas faire 80 الدراري كيغلطوا خلط بين sensibilité horizontale و sensibilité verticale. هنا اللي كاينه هكا الا حسبتي على التدريجات هكا غضربهم في هذيك اللي فيها الفولت باغ ديفيزيون، وإلا حسبتي على التدريجات بحال هكا افقيا غضربها في هذيك اللي فيها الطون على الديفيزيون، سوا ميلي سكوند باغ ديفيزيون سوا سكوند على الديفيزيون. نتمنى نكونوا فهمنا كيفاش كنجبدوا لا بيريود من الشكل، كيفاش كنجبدوا لامبليتود لا طونسيون ماكسيمال حتى هي من الشكل اترافير لي سونسيبيليتي فيرتيكال اي هوريزونتال. كيبقى لي انا نحسب نومبر دي ديفيزيون فيرتيكال نومبر دي ديفيزيون هوريزونتال. سي كلير. الوغ اوتر طونسيون فاريابل، واحد توترات كهربائيه متغيره اخرى. كاين مثال الاول اللي هو طونسيون تريونغولار او توتر مثلثي، وكاين توتر طونسيون ريكتانغولار او تيتسمى المربعي على ما اظن مربعي طونسيون ريكتانغولار. حنا كنقراو في 5e اني غادي اوني انتريسي سولمون بار لا طونسيون التيرناتيف سينوسويدال او لا طونسيون continue. C'est clair? Bon, merci pour votre attention. Je vous fais la série d'exercices, Inch'Allah. Au revoir.